السلام عليكم. معكم الأستاذ منير شبوة، أستاذ اللغة الفرنسية. كما وعدتكم اليوم راح يكون أول درس ولا أول سؤال من سلسلة تاع 14 سؤال اللي شفناهم في الفيديو اللي قبل هذه. واليوم راح نشوفوا كيفاش نربحوا ان بوان، كيفاش نجيبوا ان بوان، كيفاش نجاوبوا على هذا السؤال اللي كثيرا ما يطرحوه في البكالوريا. الوغ السؤال الأول هذا راح يخص جميع الشعب، واللي هو متعلق بلو تيب دو لوتور، معناتها نوع الكاتب. اسكو هذا الكاتب راهو مؤرخ، اسكو راهو جورناليست ايتترا. الوغ لا كيسيون كيفاش تطيح في الباك، يقول لك لوتور دو سو تيكست، الكاتب تاع هذا النص، ولا يقول لك يجبد لك الاسم تاع الانسان اللي راهو يتكلم في النص، الانسان اللي راهو يتكلم في النص اللي راهو اونتر لي غيومي، اللي راهو بين لي غيومي، ويقول لك دو سو تيكست. معناتها بعضهم يقول لك جميله بوحيرد، ولا ما على باليش شكون انايا محفوظنا حنا. دو سو تيكست اي هيستوريان مؤرخ، تيموان شاهد، جورناليست صحفي، ريفولوسيونير ثوري، ولا بوليتيسيان بسيكولوج. سا ديبون كل خطره وكيفاش واش يبروبوزيو لكم. نحنا راح نركزوا مع هاد الاربعه لان هاد الاربعه هما اللي يطيحوا بزاف في البكالوريا، خاصه هاد الثلاثه هما اللي يطيحوا بزاف في الباك. الوغ كيفاش نعرف بالكاتب بلي راهو هيستوريان؟ راح نشوفوا لي ريبونس تاعنا كيفاش نقدروا نجاوبوا وكيفاش لازم نجاوبوا. الوغ وقتاش نعرفوا بلي راهو هيستوريان، راهو مؤرخ؟ الوغ كاين بعض المؤشرات. اول مؤشر كي نلقاو في لا سورس، راح نلقى في لا سورس راح نلقى ايسوار ولا نلقى هيستوريك، مكتوبه هكذا في لا سورس. نعرف ثاني بلي الكاتب راهو مؤرخ كي نلقى بعض الاسامي تاع المؤرخين، كي نلقى باغ اكزومبل محفوظ قداش، كي نلقى باغ اكزومبل الاسم تاع بنجامين ستورا، ايتترا. هاد الزوج هادو كي نلقاهم عارف بلي سي لوتور سي ان هيستوريان، مؤرخ 100%. غمض عينيك وجاوب قول مؤرخ. كيفاش نعرف ثاني بلي انا مع ان هيستوريان؟ الوغ في لا سورس نعاود نولي لا سورس. في لا سورس راح نقدر نلقى ولا نلقى نكتبوها لهنا تحت او دي، اي دي، ولا او دي، ولا مكتوبه اديسيون، معناتها لهنا دار النشر، وراح نلقى زايد معاها السنه لاني. نفهم بلي هنا لوتور راهو هيستوريان، خيرها هيستوريان وما نخافش. كيفاش نعرف بلي لوتور راهو تيموان، معناتها راهو شاهد؟ كيفاش نقدر نعرف؟ الوغ ساهل. الوغ في النص واش راح نلقى؟ في النص نقول بيان في النص راح نلقى جو ولا جي ابوستروف ولا نو ولا موا، les indices de subjectivité, ou la on était ensemble, on a kiff, etc. Les indices de subjectivité. Alors, nous avons la source, donc, la source. Nous avons par exemple témoignage. Témoignage. Nous avons souvenir. Plutôt la source, pardon. Souvenir. راح تلقى في لا سورس توجور تلقى ميموار، مكتوبه ميموار، باسكو سينغولي ولا بلوريال ميموار. دونك كي تلقى هاد الكلمات هادو اعرف بلي لوتور راهو تيموان، شاهد. داكور. دونك هنا يعبر بلي لوتور راهو شاهد. هنايا تيموان كيقول لك لوتور دو سو تيكست اي. وقتاش تجاوب تيموان؟ كي يكون عندك جو، جي ابوستروف، نو، موا، اون. كي يقول لك لوتور او بلوتو الاسم تاع هذاك اللي راهو بين لي غيومي، هنا ثاني تقول تيموان، معناتها اللي راهو يهضر، اللي راهو يتكلم، الهضره تاعو راهي بين لي غيومي، عرف بلي هذاك السيد هذاك ولا هذيك لا بيرسون راهي تيموان ولا راهو تيموان. كيفاش نعرف بلي لوتور راهو جورناليست؟ سهله بالبزاف. الوغ نبسطها لكم، سي لا دات.
يكون عندكم لو جور اليوم، يكون عندكم لو موا شهر، ويكون عندكم لاني، يكون عندكم لاني. كي تكون عندكم لاني تعرف بلي كي يكون عندكم لو جور لو موا لاني تعرف بلي الكاتب هذا سي ان جورناليست. كيفاش تقدر تعرف ثاني؟ كي تلقى شهر والسنه ولاني تعرف ثاني بلي راهو جورناليست. كيفاش تعرف ثاني؟ هذه في لاسورس، هنا راني نحكي على لاسورس. توجور في لاسورس واش راح تلقى مكتوب ارتيكل. كي تلقى كلمه ارتيكل عرف بلي سي ان جورناليست. على بالي بلي كاين اللي يعرفوا لي جورنو، الوطن، ليبرتي، المجاهد، ليكسبرسيون، كوتيديان، كاين اللي ما يعرفوهمش. الوغ اللي ما يعرفوهمش ركزوا على لا دات، ركزوا بوكو بليس على لا دات. كي تلقاو في النص بلوتو في لا سورس باردون، تلقاو في لا سورس www تلقاو ان سيت ويب .dz ولا .com ولا peu importe، تلقاو ان سيت ويب. تعرف بلي لوتور الكاتب راهو جورناليست، راهو صحفي. كيفاش تعرف دوكا بلي لوتور راهو ريفولوسيونير، معناتها مؤرخ. هكذا ريفولوسيونير راح تلقى وراهم، راح تلقى هادو تاني لي ميم، تقدر تلقاهم في ريفولوسيونير مؤرخ. علاش؟ باسكو المؤرخ بلوتو الثوري، باردون ثوري، هنايا ريفولوسيونير ثوري. كيفاش تقدر تلقاهم؟ علاش تقدر تلقى هادو؟ باسكو الثوري راهو يهضر على التاريخ، راهو يهضر على احداث عاشهم، دونك راح يستعمل جو جي ابوستروف نو موا اون، راح تلقى بالك سوفونير ميموار في لا سورس. هو راهو يحكي، هو راهو يأرخ في التاريخ، كان حاضر في التاريخ. هنايا دونك اون فا روتروفي هادو، اون فا روتروفي ثاني لو نون، الاسم. واش معناتها هنايا الاسم؟ لو نون كونو. لازم يكون المؤرخ هذا بلوتو الثوري هذا راح يكون الاسم تاعو عنده وزن في التاريخ، معروف هذا الانسان. داكور، دونك كي نقول لك عيد حمد معناتها انسان معروف. كي نقول لك عبان رمضان سي اون بيرسون كونو. كي نقول لك نعطيك اسم تاع رضا مالك باغ اكزومبل سي اون بيرسون كونو. دونك وهاد العباد هادو كاع ناضلو يبان الثوره، دونك جاهدوا داروا الثوره، دونك سي دي بيرسون كونو معروفين، وكانوا دي ريفولوسيونير، كانوا دي ريفولوسيونير، وسي دي ريفولوسيونير اللي شاركوا في الثوره ومعروفين، كانوا دي ريسبونسابل، كانوا حاكمين افلام، كانوا شاركوا في هما اللي لونساو الثوره. كان عندهم بصمه في التاريخ، خلاو بصمه في التاريخ، وخلاو بصمه في سورتو بوكو بلوس في ابان الثوره التحريريه. داكور، دونك هادو هما المؤشرات اللي خلونا نعرفوا بلي الكاتب راهو هيستوريان، تيموان، جورناليست ولا ريفولوسيونير. هكذا في الملخص ديالي راح يكون فيه تفصيل ممل في هاد الاربعه هادو. دونك اللي عنده الملخص ننصحكم تقراو منه، ما تشروهش جوست باش تشروه ومخلينه هكذاك في الكارطابل ولا مخلينه هكذا في البيرو سون لوتيليزي. دونك هادو بعض المؤشرات اللي خلونا نعرفوا لو تيب دو لوتور. يعطيكم الصحه، يكثر خيركم، و تري بيانتو ان شاء الله مع لا 3 فيديو والسؤال الثاني. السلام عليكم، بقاو على خير.